حوار بين السماء والأرض. يقول: قالت السماء للأرض: يا أرض، أنا الرفيعة وأنت الوضيعة، أنا المنورة وأنت المظلمة، هل عندك يا أرض مثل النجوم الزاهرة؟ هل عندك مثل الشمس والقمر؟ فرق قلب الأرض وانكسر، فاطلع عليها الحق ولها جبر. فلما ولد الحبيب وجاء السرور ونفح الطيب، قالت الأرض للسماء: هل عندك يا سماء مثل هذا المولود؟ الله أكبر. هل عندك من سمي بسيد الوجود؟ إن كنت تفخري علي بالشمس والقمر فعندي وزيراه أبو بكر وعمر، وإن كان سطحك بالأنوار ممتلي فعندي صهراه ذنوري والكراه علي. وكأن السماء تمنت أن تلثم نعله ولو مرة واحدة، فأكرمها الله بالإرسال.